البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه؟ كلشي بخير؟ لقيتوني يلاه ساليت، روينتي، غسلت مويعناتي، قاديت، قلت غادي نجي نهضر مع المتابعين ديالي، الكبيدات ديالي. والله القسم الا راكم عزاز وغاليين. المهم ما تنساوش اللايكات لهذا الفيديو لان هذا الفيديو مميز. والله القسم شي ملي كي سبحان الله كيكون كيبغيك سيدي ربي كيحل لك بيبان الخير بزاف البنات. والله صراحة كاينين جوج فرحات وبغيت نفرحكم انا. المهم اي حاجة راكم عارفين، اي حاجة تزادت عليا، اي حاجة يعني وصلت ليها بفضل الله وبفضلكم نتومايا، راه واحد الاحساس اللي زوين بزاف. باش نطول عليكم الفيديو بغيت نبدا لكم من دابا. ان شاء الله الصباح غادي تكون واحد المفاجاة زوينة غادي نتقاسمها معاكم. المهم وكاينه مفاجاة اخرى غادي نقولها لكم دابا في هذا الفيديو اختي، في هذا الفيديو اختي. المهم ما تنسيش اللايكات، والله القسم راكم عزاز وغاليين. المهم قبل ما نبدا يعني نهضر معكم في الموضوع غنقول لكم واحد النقطة. المهم اللي بغات تخدم على راسها البنات، المهم انا راه دخلت لشركة اوريفلام شحال هادي باش دخلت لها، ماشي بزاف، وما شاء الله اللهم بارك، الفرحة الكبيرة الكبيرة البنات، الحمد لله الحمد لله وصلت لواحد الخطوة اللي زوينة زوينة بزاف. وعلاش كنقول لكم ديما عرفوا مع من تسجلوا، عرفوا مع من تسجلوا البنات. راه ماشي اي وحده تقول لك اجي تسجلي معايا في اوريفلام غادي تقول لك راه كاينه فيها ال salaire. راه عارفي مع من تسجلي. راه كاينين شي وحدات البنات راه ما كيخافوش الله، اقسم لكم بالله. والله عندي واحد الفريق اللي غزال غزال غزال، وكنتمنى نكون سعيدة بزاف بزاف الا دخلتي عندي، وما غنخليكش بحلاش، غادي ندير ايدي في ايدك ونوصلك كاع داكشي اللي كتمني كما داكشي اللي وصلت ليه انا. والله القسم كاين شحال من وحده كتقول لك لا راه اوريفلام راه ما فيهاش، راه فيها البنات ال salaire. كون ما كان فيها والله ما ندخل ليها، كون كان فيها ال risque هاد اوريفلام ما ندخلش ليها. تصوروا والله القسم انا راكم عارفين انا كيفاش دايرة، انا عندي قول كاينه كاينه، ما كايناش ما كايناش. عرفت الشركات تعيد الا اوريفلام، محقولهم قالوا اوريفلام ديال الاحلام، يعني ديال الاحلام البنات. غير عرفي على مع من تسجلي، عرفي البنت اختي ميمتي والله القسم تعرفوا مع من تسجلوا، لان كاينين بزاف. لان اش غنقول لكم، الله اش غنقول لكم، الله يدير لهم شي تاول ديال الخير هذوك اللي مساكن تكرفصوا عليهم سجلوهم وبزاف تاع الحوايج، لان هادشي ما خاصوش يتقال في les vidéos. المهم ان شاء الله تدخلوا عندي ونجمع معاكم. راه انا اللي كنهضر معاكم، راه ما كتهضر معاكم حتى شي وحده، انا ب audio ديالي غادي نهضر معاكم ونفسر لكم ونعطيكم الخاطر ونفسر لكم كيفاش علاش اوريفلام، حيتاش اوريفلام البنات راه ما بقاتش كي كانت. راه اش غنقول لكم، ويلي راه بقيت نعاود لكم على اوريفلام. صراحة والله القسم كنت في الاول كنت غالطه فيها، كنت غالطه فيها، ولكن كنت ملي كنسمع الهضرة ديال الناس علاش كيقول لك خصك تجربي، خصك تجربي باش تعرفي واش اوريفلام نيت هذيك الهضرة اللي كيقولوا عليها ولا. الناس خصهم يجرب، ماشي غير كيتسمع من جهة اخرى. كتعرف شي وحده تكون كتعرفها قالت لها على اوريفلام راه ما فيهاش وهذيك، غتكون هذيك تقيدت تسجلت مع شي وحده ما دارت معاها حتى شي حاجة، ما عاونتهاش، ما وراتهاش الطريق، لان بزاف البنات مساكن والله حتى كيموت لهم الكود وكيجيو كيتسجلوا معايا والله القسم البنات. المهم راه غنخلي لكم كلشي في صندوق الوصف، غنخلي لكم نمرتي الشخصية، مرحبا بكم، غنخلي لكم الرابط ديال ال groupe، مرحبا بكم. المهم راه كاين، المهم كلشي غنخلي لكم في صندوق الوصف، مرحبا بكم والف مرحبا، ما غتخسروا حتى شي حاجة. ما شاء الله الناس راه داروا منها الطوموبيلات، داروا منها الديور، داروا كما نكون انا. شوفوا راه كاينين مفاجات باقي ان شاء الله، مفاجات غتشوفوا. راه جا اختي راه مبقيتش كنتشلق انا ولكن سبحان الله راه شوفي ربي كيعطي على كل واحد على قد نيته. اقسم لكم بالله نيتي صافية وعمرني جرحت شي حد وعمرني اديت شي حد، الحمد لله والشكر لله راضي عليا وانتي وبا. هذا الشيء هذا من فضل سيدي ربي، الحمد لله والشكر لله، هذا رضات الوالدين. شوفي كما كتعاملي مع الناس زوين وكتبغي للناس حاجة زوينة، والله ربي ما كيخيبك البنات. والله ما باش نطول عليكم الفيديو، نكمل لكم هادشي حتى الغدا ان شاء الله، نوريكم واحد الحاجة، شي حاجة فنه يا اختي، شي حاجة واعرة. هذه المفاجاة الثانية ان شاء الله. صافي المهم اللي بغات تسجل معايا مرحبا بها، راه نخلي لكم الرابط لتحت والنمره ديالي، مرحبا بكم. الفريق ديالي، راه انا اللي كندوي معاكم، انا ما كندوي معاكم حتى شي وحده، لا تسحبوا اشهار ولا شي حاجه، انا اللي كنهضر معاكم بصفتي انا، غتسمعوا صوت. المهم هادشي اللي كان. والبنات اللي دخلوا مسبقا الفيديوهات الاخرين اللي تسجلوا بعدا، راهم يكتبوها لكم في الكومونتيرات، وصلت مستويات اللي زوينين بزاف كما نتوما تنتومايا. مرحبا بكم والف مرحبا. يلا bisous، حتى الغدا ونكمل لكم الفيديو. يلا اخيرا واخيرا البنات، يا زغرتوا ليا البنات، شكون اللي كتعرف تزغرت؟ زغرت ليا، لا ما كنعرفش نزغرت. واخيرا جات اختي، جات جات جات. شحال وانا نتسنى فيها يا اختي، شحال وانا نتسنى فيك يا اختي، قعدتي ليا عام وزيادة وما بديتي تجي. غير لكم راسكم البنات تقولي شنو هي هذه رجاء، شحال وانا نتسنى فيها. يا سبحان الله، يا سبحان الله البنات، جات في رمضان يا اختي، في رمضان. والله عرفتي اش غنقول لكم، واحد الاحساس، واحد الاحساس، والله الا فرحانة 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 بزاف بزاف يا اختي. جيتي جيتي، مرحبا بك اختي، مرحبا مرحبا. انتم راه باقا كاع ما حليتها، باقا ب l'emballage ديالها بكلشي، لا يلاه جبتها من جابها ليا الشركه. المهم بلا ما نحرق لكم المراحل، شي حاجة اللي واعرة يا البنات. او يا اختي ما بقيتش كنتشلخ انا. المهم والله الا كنت نتمنى يا ربي تكون عندي. مهم بلا ما نحرق لكم المراحل ويضركم راسكم، عارفكم غيضركم راسكم، ولكن غادي نحلها مع بعضياتنا وغنجيب لها السيد اللي متخصص في هذا الشيء باش يقادها ليا. المهم كتبوا لي في ال commentaire، قولوا لي رجاء، المهم قولوا لي شنو هي هاد الحاجة. باقا انا راه باقا دايرة كلها، دايرة مجموعه، خصها تفرق وتقاد وداك الشيء. المهم يلا نشوف الذكاء ديالكم، الذكاء المتابعين ديالي الزينات الغزالات، شوف الذكاء ديالكم فين غيوصل، نشوف الذكاء ديالكم البنات. المهم والله الا فرحانة بزاف، surtout جاتني في رمضان، ما كانش كيسحب ليا غتجيني في رمضان، ولكن والله القسم لا فرحانة بزاف اختي. دابا نحلك، دابا نحلك، غير صبري عليا واحد شويه، صبري عليا واحد شوية نحلك. لقيتوني يلا طرفت البيت، ما لقيت فين نحطها، حطيتها في البيت ديال الناس، طرفت البيت بهاد الاله ديال l'aspirateur. صافي كي قلت لكم قاديت فطور، راك شوني قاديت داكشي، الحريره حمراء وداك التخربيق المهم ديال الفطور. وعرفتي وتعيط لي السيد قال لي راه نيجت لك ال colis ديالك. عرفتي فرحت، طرت من الفرحة يا اختي، طرت طرت يا اختي، فرحت فرحتي والله القسم. عرفتي واحد الفرحة قداش. لقيتوني يلا طرفت بيت النعاس، راه ما عرفت فين نحط هاد الكرطونات، قلت نحطهم في بيت النعاس. قالوا لي بزاف البنات، قالوا لي كي جاتك، كي صدقات لك الاله ديال l'aspirateur، كي صدقات لك. الصراحة واعرة البنات، كتنقي واحد التنقية يعني كتخلي الارض نقيه. عرفتي واعرة واعرة غزاله يا البنات، والله الا فلوسها لا حلال، كتحمق والله. ايوا هادشي اللي كاين. المهم غادي نمشي دابا نطرف باش نفطروا ان شاء الله، ونشوف السيد، نشوف هذا السيد اللي غادي يصاوب لي هذه، ما عرفتش. نشوف كاين واحد السيد كان صايب لي واحد المره، المهم نشوفوا واش غيدير معايا، نشوفوا واش كيصاوب هادشي ولا لا. ايوا قلت لك هادشي اللي كاين البنات، والله الا عرفتي فرحانة بزاف، باقي المفاجات كثار ان شاء الله، الله يرزق غير الصحة والسلامه. هادشي اللي كاين البنات. المهم ندوز دابا نكمل روينتي اللي باقا عندي في الكوزينة. والله الا فرحانة يا اختي، يا اختي شحال وانا نتسنى فيك، شحال وانا نتسنى فيك اختي، واخيرا. البنات راه ما حليتها حتى شي حاجة، غير باش تعرفوا هذه سميه الشركه، غير باش تعرفوا راكم عزاز. نحلها مع بعضياتنا وتشوفوها كيفاش دايرة وتقولوا لي رايكم، واش كنعرف واش الذوق ديالي يعجبكم ولا لا. المهم باش ما كان قولوا لي، انا عارفه الذوق ديالكم تا هو زوين صراحة. يلا الزوينات يلا. بالهدى خذيني غير بالحيلة، بالهدى بالهدى وريم الله طويلة بالهدى. نهار مضخم يا اختي، مضخم مضخم. المهم بقيتوني يلا طرفت هذا الدار، دزت انايا البوطه حكيتها، راكم عارفين الموسوسه انايا خص ال potager. يكون ناضي عاد باش ديك الساعة نطيب فيه. خليتوني يلاه ساليت الحريره الحمراء ما درتها لكم. تبارك الله العيالات راه كاملين كيعرفوا يديروا الحريره الحمراء. ملي دخل رمضان طاب الماء بعدا، ملي دخل رمضان ما درت الحريره الحمراء، كنت موالفه ندير هذيك la soupe ديال البطاطا والخس كتجي واعره، والحريره مع كنت كنكثر فيها انا كانت كضرني، وانا راه ما كنحشمش المصران عندي، ولكن ضروري كتشهي الحريره الحمراء. ضروري الحريره الحمراء لما كانت في المائدة ديال يعني المغربية راه ما كاين حتى شي حاجه، ما كاين يعني رمضان ما كاينش. وراكم عارفين خلاص راه رمضان راه ماشي غير الماكلة والقص، وهذا ضروري من العبادات ومن بزاف تاع الحوايج وهادشي اللي كاين وقراءة القران. اي والله يسهل علينا كاملين ويسر لنا كاملين في هذا شهر رمضان المبارك. المهم قولوا لي، سمحوا لي بلاتي، واحد الفرحة لا توصف. كنت هذه صراحة من الاحلام الصغيرة ديالي، كل مرة كنقول غناخذها غناخذ، دابا خديتها اختي. ما كنعرفش نزغرت، زغرت ولكن ما كنعرفش نزغرت، خصني نتعلم نزغرت. المهم زغرتوا ليا تو بلاصتي، غنسالي وندير بعدا البيتزا وداكشي ونوريكم هذا، ولا نقدر نوريها لكم هي الاولى عشان ندير البيتزا. اختي وشوفوا ما تدوش عليا اختي، ما تدوش عليا، راني فرحانة اختي، وتنتوما عارفاكم غتفرحوا ليا اختي. ايوا هادشي اللي كاين اختي. المهم هاد النهار صراحة top top شي حاجة اختي، مبقيتش كنتشلخ انا. اي والله يديمها علينا نعمه ويحفظها من الزوال. هادشي اللي كاين اخواتاتي، كنتمنى لكم نتوما شي حاجة اللي زوينة ان شاء الله في حياتكم. ايوا هادشي اللي كاين، بلا ما نطول عليكم نوريكم داكشي. المهم هذا ينوركم راسكم. دابا اعتماد بعدا حيد عليا هاد المعينات، الله يسهل عليه. هنايا درت ال force البنات، ال force درت شوية ديال الزعيطره، راكم عارفين ديك الزعيطره ديال البيتزا، درت شوية ديال المليحه، وغادي ندير واحد نص كاس ديال الزيت الرومي. هذا هو السر ديالي اختي، انا كنديرو في البيتزا ديالي. المهم نص كاس ديال هذا ديال الزيت، نص كاس صافي. وغادي نعجنها بالحليب. الحليب انا راه تفكرتو ما كاينش، انا غنصيفطو يجيب لي الحليب. دابا غندير واحد المعيلقه ديال الخميره، معلقه تاع الخميره، ماشي بزاف، ما عمرتهاش بزاف صافي. وغنعجنها مزيان وغنخليها ترتاح حتى كتضاعف الحجم ديالها، عاد باش كنديرها ونعاود نديرها في الطلاطه. المهم اليوم غندير الدجاج ولا غنشحرو. نقيت البصله صافي، وغادي دابا قلت لكم غير الحليب هو اللي خاصني، نسيتو ما قلتش لي جيب لي الحليب. جاب لي الدجاج ما عندي بيبي، قلت انا نجرب الدجاج نديرو في البيتزا كيجيني حتى هو زوين صافي. هادشي اللي كاين. المهم بقاو معايا تنوريكم الجاني. يلاه جات الشركة جابت ليا، لا ما نحرق لكم المراحل. غندوز انا دابا نقادوها نتوما معايا. عثمان جيب لي الحليب. محشومه عليك دابا، انت دخلت دابا تبقاي تلعبي عليا انا دابا نوصي نمشي ونجي ونمشي ونجي. محشوماش. واش غدير؟ ما غندير والو، غنمشي نجيب الحليب ونجي. اش غندير؟ شوفوا شوفوا اخوتي، قولي شوفوا اخوتي جاب العثمان. حك هذيك يحيى. يحيى. ها انتم شوفوا واحد، قولي واش كنعرف نختار ولا ما كنعرفش نختار. ياك لا ندور نصكم. دور دور نشوف. زوينة. زوينة، او الثوب ديالها واعرة. شوف زوينة. والله الا زوينة. ونصكم. فنه زوينه، خاصها غير تصلح. كاين وحدين ما عندوش اللي كانوا تيكونوا في النص ديال هنا تقريبا جي هنا هابطين. دوك العراض. كيكونوا مطروزين هنا طرزه كبيرة. بالرانده كبيرة. ماشي بالرانده. الرانده هذيك ماشي الرانده. لا ماشي الرانده. انا جيت كيسحب ديال الرانده. المهم الرانده راه كديرها الطرز كيكون غليظ. الرانده راه كديرها العيالات، هادشي اللي حتى الرجال قال لك اش كتخربقي. حتى الرجال في الجلال قال لك كاين. ما عمرني ديتها فيها والله، يا عمرني دابا ديتها. الكامورات اللي ولاو دابا. عمرني ديتها فيهم. ولا غير الرجال ما كيصايبوا داك الشيء، صحاب شي العيالات الاغلبية الرجال. اي عرفتي الطرزه غليظة ديزام هنايا وتقريبا كيشدو حتى لهنايا وكيكون هابطين شوية من هنايا. كتجي زوينة. ولكن جات واعرة. تجي واعرة، خصو يلبسها باش تشوف. الثوب ديالها خطير، توبر. توبر طب. عرفت نختار ياك؟ عرفتي تختار وخديتيها لي في الباج. في الباج زوين. زوينة. خاصها شي بليغة ان شاء الله. هادوك اللي قلت لك شوية عراض من هنا. عرفت من هنا وفين طايحين. هنا، طايحين طايحين. بحال دوك الحاجة ديال اش كيقولوا ليهم دوك ديال مراكش ولا ما عرفت. هادوك. ديال فاس. فاس. فاس حتى مراكش هما كيكونوا بحال مراكش هكا. عندهم. يلا تهلاي فينا الشريفة الله يرحمها. جيب لي الحليب بغيت ندور الماكينة ديال البيتزا. ياك. كنت بغيت نعجنها بالماء ولكن ما غتجينيش بالماء. ها انت راه العصير راه موجود. بقيت نطحنو. صراحة عاوني، دار لي العصير وغسل لي المواعن. والله الا باش صراحة تجيك القضية خفيفة. حتى نتوما عاونوا شي راجل دابا كيتفرج فينا يعاون مراته، حشومه عليك مخليها داخل الكوزينة. اجر كثير عاونوا في هذا رمضان، استغلوا اي فرصة، واللي فيه مقير يخش شوية مقير بحالي انا راه نقصت مقير باش كنقول بزاف. هاك كنت نحس راسي وليت كنهضر ولا نقص نقول هذا بالله ان شاء الله. قالت لي واحد البنت، قالت لي انا عاي يخوت عليا راجلي نقلس ونسكن في بلاصتي. مالكي موكا تتسكني في بلاصتك في هاد رمضان لا ضربي عداك. عادي. لا عداك. لا، فين ما طيبتي شي حاجة في المقله ضربيها. لا الخيبه في المراة ما تبقاش الراجل بدا يغوط، المراة ما تجاوبش تسكت. من الاحسن، احسن طريقه هو المراة تسكت، والله العظيم تسكت. ولا غوتت المراة الراجل يسكت، احسن طريقه. ولا غوتوا بجوج يدخلوا الدار ويمشوا يخلوا الدري. المهم واش مبروك عليكم، باش نجيبوا لها الحليب هاد السيدة راه حقرات عليا انا وسط القلم كامل كان غادي جاي زوينة. خفي عليا شوية الشريفة الله يرضي عليك. دابا نمشي نجيب الحليب ياك، خاص الحليب ولا خاص بوحدو. الحليب عطاك هذا ما وريتيش ليهم. شنو؟ Cadeau. عطاني العود. يحيى، cadeau ليحيى. العود غزال. ريحته واعرة. جاب ليا مخالقه وهادو les cigares وداك الشيء تقال عليا. دابا عندي البصله غنشحرها مزيان مع الزيت ومليحه وبزار باش ندير الدجاج. بسم الله. بنات البيتزا هي قريبه توجد، باقي ما درتش ليها الفرماج، خليها طيب بعدا من التحت صافي، غير تشد الطياب صافي وندير لها الفرماج ونحطها، راه قريب يأذن الاذان صافي. وباقا الثانية ها هي، والثانية درت فيها لانشو مع الدجاج و la sauce صافي، حكيت الفرماج، درت الفرماج داك الابيض والاخر داك الصفر صافي. غنحيد بعدا اللاطه تاع الاولى وندير هاد اللاطه الثانية. عرفتي جات غزاله يا البنات، شوف ها انتم كي دايرة، ما كثرتش فيها الفرماج. فهمتوا؟ مع الفرماج غالي. جات غزاله. كولو راه الفلفله دايرة 300، كولو الفلفله دايرة 300 والفرماج حتى هو غالي. وينتي ربي العالي وحده ياتيني بالصباح، وحش الغربة اداني وسقاني مرار، أليمي عذرني عسى شي متنعطى، يا حسرة على غريب شفاوه الايام والقرار، ومن غير رحمة ربي يموت في العذاب. واعرة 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 ودايرة ال qualité ديالها صحيحة، شي حاجة اللي صحيحة وزوينة. كنت في الأول كنت باغا normalement كنت باغا simple وتكون بحال الحفيرة من هنا وتحل وتسد، ولكن جات في تبارك الله. المهم غادركم راسكم شنو هي هادي، المهم حتى نركبها ونوريها. كنت عطا جربت جوج طاجيرات، وحده ليك وحده ليا. ما غتخليش طاجيرات. عاد طاجيرة وكاينين طاجيرات اخرين. بحال هكا. هادي تجي تبارك الله شحال ثقيلة. واش قلت لك انا راه ثقلت عليك. وشحال ثقيلة. هزها ليها هكا. شكون جا هزها؟ والله الا تبارك الله. ما نقولش لكم الخدمة يا سلام. ونركبوها بوحدنا. ملي كتركب بوحدها خاصك ضروري معلم. يا حسرة على غريب شفاوه الايام. كنتش باغا ندير فيها السميه، ولكن قلت نحيد شوية منها. فيها ستة كبار، زوينه واعره. تديرها في حاجة فنه. البنات، تقريبا نكمل نعلم، راه كاين عندي في الدار كيقاد ليا، مشى يجيب عي شي مسامر وداك الشيء. المهم تنسى تيسالي، وديك الساعة نوريكم. بصراحة جات واعره، المهم جات خطيره. شو الاضاءة كي ولات في البيت، عرفتي واحد الاضاءه، يا سلام. المهم تيساليها كاملة وغادي نوريكم ملي غادي تقادو تصاوب، غنوريها لكم كيفاش جات. جات سلام يا سلام والله. عرفتي اش غنقول لكم البنات؟ يا البنات، ها نتوما كي جات المرايه، شوفوا الجمالية ديال هاد المراية يا البنات. والله عرفتي واحد شنو نقول لكم، قاديتها وصايبتها، درت كاع الرويحات ديولي، درت الدرع ديال اليوتيوب، درت. المهم قولوا لي كي جاتكم مع السميه، مع القليب، مع التاج. يا اختي والله عرفتي غزاله غزاله غزاله. وال qualité، ال qualité يا البنات غزاله، ال qualité اللي صاب ليا داك السيد، يا سلام يا سلام. كما كتشوفوا هنايا درت التاج تما، القليب، السميه، ايوا صافي وقاديت هذا. تقولوا لي رايكم. والله عرفتي واحد الاحساس زوين. حنا العيالات راه عزيز علينا المراية تكون هي هذيك، يكون حداها الروايح، حداها المكياج، حداها كل شيء. المهم هنايا درت الرويحات كما كتشوفوا، هنايا درت الدرع والكاميرا ديالي، هذيك اللي ما كنسخاش بها، هذيك هي عشيرتي. وهنايا درت البنات les parfums ديالي ديال عثمان، تا هما الروايح ديال عثمان. ما نسيتش عثمان باش تعرفوا راه المعزه يا اختي المعزه. المهم هادو les accessoires كنديرهم ديولي هادو. المهم داكشي اللي كنبيع هادو ديولي انا كنديرهم، السنيسله تاعي. المهم حتى انا ضروري خصني ناخذ من السلعة ديالي، صافي. وهنايا les produits ديالي ديال المهم la gamme، داكشي اللي كندير la gamme لوجهي وداكشي. هنايا حتى هما déodorant وهذاك. المهم داكشي كلشي كلشي. المهم مع الفرحة الهضرة مابقاش بتخرج ليا. هادي واحد الصراحة جات واعرة واعرة واعره. هادي راه خاويه، هانتوما les qualités ديالها خطيرة خطيره، عرفتي، ثقيلة ثقيلة يا البنات. باقي غير هذا خصني نقادو، هانتوما يا راه تحلية، خصني واحد جديد نديرو هنايا كيتشعل لتحت، الضو من التحت كيتشعل، في واحد اللعيبة هنا كطفى وكتشعل. عرفتي جات يا سلام. هذا ديال الشعر كيفيكسي الشعر، حاطه هنا ديال اوريفلام حتى هو. هادو كلهم ديال اوريفلام البنات، هاد الروايح كلهم كلهم. عندك جورداني، عندك Eclat، عندك جورداني الاخرى. المهم داكشي كله ديال ما كنستغناش على داكشي ديال اوريفلام، شي حاجة top. هادو تا هما ديال اوريفلام، كلشي كلشي كاع داكشي اللي كيبان لكم قليل اللي كتلقايه ماشي ديال اوريفلام، بحال هادو وهادو. المهم الاغلبية حاجة ديال اوريفلام. المهم تتقول لي رايكم يا البنات. هذا بالطاجيره تنشوف اش غادي ندير فيها. المكياج الاخر اللي باقي عندي، راه عندي طون ديال المكياج، واحد الكرتونه عامرة، غير خلاها على الله صافي. واللي périmé راه غادي نحيدو. المهم تتقولوا لي رايكم. بلاتي نقعد، عييت. اوه واو واو، هادشي زوين صراحة يا اختي يا اختي. شي حاجة اللي كتكون زوينة وكتحطي الرويحات كيبانوا، اي حاجة كتحطيها كتبان. المهم تقول لي رايكم. هذيك اللعيبة اللي راها لتحت، هذيك اللي كتشعل بها. ايوا هادشي اللي كاين. عرفتي مني جيت بغيت نركبها ما عرفتش كيفاش ما عرفتش فين نركبها. جاتني شوية قلت وصافي وانا نديرها تما. وتما البنات غادي ندير مراية طويلة، راه عندي قلت لكم ديك الطويلة اللي عندي في الكحل غادي نغشيها بالبيض باش تجي assortie مع المرايه، غتجي فنه صراحة. ايوا هادشي اللي كاين. مشات ليا سميتو هاد اللوح، المهم تكتبوا لي في ال commentaire الله الا مشات ليا سميتو. عرفتي دقيقل، عرفتي واش غنقول لكم، ال qualité ديالو خطيرة، زوينة زوينة ال qualité ديالو البنات، واعرة، يعني فلوسو حلالا طيبا الحمد لله. سبحان الله، هاد اوريفلام دخلت عليا برزقها يا اختي، برزقها يا اختي برزقها. كاينين غير المفاجات معاها ان شاء الله. والله القسم يا البنات شي حاجة. المهم شوفوا ما تضحكوش عليا، راه انا اي حاجة كنفرح بيها. والله انا المراية عجباتني حمقاتني. المهم تتقول لي رايكم كي جاتكم. انا كنت بغيت ناخذها طويلة بحال هكا طويلة، ولكن قلت ناخذها بحال هكا. انا قلت بارك عليا غير هكا صافي، بارك عليا الله يجعل البركة، غير تشد ليا غير l'espace. وانا راكم عارفين البيت راه صغير ماشي كبير صافي، وهادشي اللي كاين. المهم هذه هي المفاجاة اللي قلت لكم. عرفتي شحال وانا كنتسنى يا ربي ناخذها، يا ربي ناخذها. ايوا اخيرا خديتها يا اختي. مرحبا بك اختي في بيت النعاس ديالي، مرحبا الف مرحبا. باقي ليا غير شي كرسي. المهم عطوني رايكم في الكراسة عشان ناخذ لها شي كريسي زويون. المهم شي موديل، صيفطوا لي في الانستغرام، راه نخلي لكم في صندوق الوصف مع الرابط ديال الاوريفلام. انا قلبي صغير والعيلة عينك كبار، يشعلوا النار كل ما تلاقاو دوك الشفار. انا قلبي صغير والعيلة عينك بالنار، يشعلوا النار كل ما تلاقاو دوك الشفار. الا واه واه ايما حناني، الا واه بغى الغيرة تقتلني، الا واه ما يشوفوا حتى براني، ما تلبسي القفطان تيبرز حداس الهامي. يا رايكم والله صراحة فرحانة، كنتمنى يا ربي يعطيكم فرحتي. واي وحده كتمنى شي حاجة في هذا الشهر المبارك الله يسهل عليك والله يفتح لكم بيبان الخير. والله عرفتي راه اش غنقول لكم، راكم عزاز وغاليين وكنشارك معاكم البنات اي حاجة درتها في حياتي كنشاركها معاكم. علاش ديما كنبغي لكم والله كنبغي لكم الخير. شوفوا، نصيحة لوجه الله، شوفي خدمي على راسك، ما تسنيش شي واحد يدير لك شي حاجة. راه ما شوفي راه ماشي شي واحد يجي عندك يقول لك يدق عليك ويقول لك هاكي هادي. راه شوفي راه كي كيقولوا داك المثل، راه يعيا اللي يعطي واللي كيشد ما كيعياش. عرفتي كي كيقولوا لي هذيك الجملة، هو يكتبوا لي حتى في ال commentaire. يعني اعتمدي على راسك. راه شوفي غنقول لك واحد القضية، راه ما كينفع لا راجل، راه نجيكم صريحه، اي راجل هي راك بزاف د الحوايج كيديرهم، ولكن بيتك تعتمدي على راسك، يعني تكوني مرا تاتيه وديال الزمان وبزاف ديال الحوايج. يعني اش غنقول لك، واحد الحلاوة زوينة ملي كتكوني عندك طموح وكتوصل لداك الشيء. راه واخا هكاك راه انا واخا هكاك راه باقا ما وصلتش لداك الشيء اللي باغا، يعني ماشي هادي راه غير شي حاجة من الحاجات اللي انا كنت كنمشيها بغيت تكون عندي في بيت الناس. هما راه كاينين بزاف باقي ان شاء الله من نهار القدام غادي نوريكم بزاف ديال الحوايج في حياتي. كنتمنى يا ربي كما وقفتوا معايا وشفتوا كاع داكشي كاع اللي داز علينا، الحمد لله الشكر لله، وباقي كيدوز علينا اللهم لك الحمد. هذاك الشيء غير تجارب البنات، غير انت حاولي تخدمي على راسك. علاش كنقول لكم انا البنات دخلوا خدموا على راسكم، راه اوريفلام راه والله القسم الا فيها واحد ال salaire راه والله ما تحلمي به في شي شركة ولا في شي وظيفة. راه كاينين موظفات وداخلين الاوريفلام البنات. اخير النقطة اللي كنقولها لكم ديما، عرفوا مع من تسجلوا، راه هادشي اللي كاين، عرفي مع من تسجلي. راه كاينين شي وحدين راه ما كيخافوش الله. المهم هادشي اللي كاين، الحمد لله والشكر لله، الله يديمها علينا نعمه ويحفظها من الزوال. هادشي اللي كاين اخواتاتي. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. راه تقدر حتى انا نعين راسي غير بوحديتي واخا المهم انا ما عرفتش انا هكا دايرة، انتم عارفين راه شحال راه شي 3 سنين وانايا في اليوتيوب، واخا ظلمنا بزاف في اليوتيوب، ولكن الحمد لله حنا غادي نسيري معاكم. بارك عليا هذيك الجمهور اللي عندي، اللهم لك الحمد. انا راضية عليكم البنات. يلا نخليكم، بوسه لكم كاملين وبصحه فطوركم. المهم ضروري البنات كتبوا لي في ال commentaire وقولوا لي كي جاتكم المراية، كي جاكم ذوقي حتى انا، واش كنعرف حتى انايا. المهم داكشي وداكشي وداكشي. المهم يلا نخليكم، انا راه فيك تهضر كاع ما كتسكت. يلا سلامه.